شلون مداريه رجلها وعمتها، شايلتهم مثل المي بالصينيه. اموت على النصائح. دير بالك قلبك لا يوقف. مرة معتبره، لمت الرجل هلم. الحمد لله والشكر. اشترت له بيت وسيارة وباعت ذهبها وسوت عملية لعمتها. مو هو هذا اللي مخبلني. يما عوفوا موجز اخبار بنت خالتي، احكي لي انت صحتك شلونها؟ يما مو زينة. شبيك يا ستار؟ لا خيار لا طماطة لا بصل. البارحة رحت للطبيب، قال لي جاية وحدك؟ ليش ولدك وينهم؟ مو عندهم سيارات؟ ليش ما جابوك؟ اي من حقك، بس مو هيجي. يما ما طول الطبيب عرف عندك ولد وعندك سيارات، اكيد عرف شبيك. قال لي مبينة ولدك كان عين قلبك. منتصف الجبهة. يما انت رايح العرافه، تقرا فنجان، ما قال لك اكو طريق قدامك طويل؟ ونعم الاخلاق والتربية. عمه شو لا سحر ولا الجهال، شنو نايمين؟ المسعده راحت تشوف اهلها، قالت ما اتاخر. خابر اخوك خلي يروح يجيبها. هسه جايتك هسه. okay. يما هي غير ماخذه اجازه زمنية من الدوام، عوفيهم احنا ما نطول. اقول لك انت شنو مناوي تخلف لك ولد؟ أنا بالنسبة لي أستحي، أما غيري فلا أدري. يما وصيت على ولد بعد ما واصل. اقبض. انت نشبلك. لا عمه احنا ما ناويين نخلف هالفترة، واني همين احتاج ارتاح. استقري استقري يا أمبر هير. ايش ترتاحين عيني؟ اشو اني خلفت بيداء منا جبت رجلك منا. شنو؟ خلفت علاوي منا جبت حمودي منا. شنو؟ بيداء جبتها واني اكنس. انت متاكدة؟ علاوي جبته واني اخبز. انت متاكدة؟ رجلي جبته بعرس اخويا. الله لا ينطيك. وحمودي جبته واني دا اتسوق. ما شاء الله هيك ما كنتي تخلفين، تنزليهم من ال Apple Store. هاي حتى بسوق بلاي ما تلقاها. يما بعدين نسوان قبل مو مثل نسوان هسه. لا والله الزلم قبل مو مثل زلم هسه. هم زين ما حد سمعك يا صاحبي منتصف الجبهة. تعال شوف هالبت خالتك غلبت حتى نسوان قبل. على كيفك على كيفك، اهدي اهدي شوي اهدي. ليش يما خلفت وهي تلعب تنس؟ ابوك الله يرحمه كنت ارجف قباله مثل السعفه. شنو هذا الحكي؟ اكل ما كنت اقدر اكل قباله. شلون خلفتوا على الواتساب؟ يا رب طيح على قد اخلاقه يا رب. عمه هسه الوضع تغير، النسوان قامن يشتغلن وعندهن مسؤوليات والتزامات. تعال شوفيها هاي بنت خالته همين عندها مسؤوليات وتشتغل وخذ زوجة هي وياكم وخلفت 4. السالفة بيها إنه يما قبل شوية كانوا 3، خلفت الرابع واحنا جاي نحكي. وخادمة عمتها ولمت رجلها وباعت ذهبها، هي احسن مني، انا ادري اصلا هي احسن مني. مو هو هذا اللي مخبلني. مو قلت له بس ما يسمع كلام. زين خالة احترمي، اني موجودة، الزواج قسمه ونصيب، هو اخذ نصيبه وهي اخذت نصيبها. لا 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 لا, لا. وانا اخذت نصيبي، لحد الان ما مخلفيني ولد وعافني وقعد وحده. يما غير قلتي لي اذا ما تتزوج بنت خالتك لا تبقى يمي. يما بلكي يطلع مو زلمة هذا. بعدين عوفي موضوع بنت خالتي، انت قولي لي الطبيب ايش قال لك؟ قال لي مبين عليك مهمومه. لا كبه لا دجاج لا لحم. ليش يما؟ ليش؟ قلت له ابني ردت له بنت خالته وما اخذها. يما هسه عوف الطبيب، قولي لي راتبك يكفيك؟ لا والله يا يما. لا يما لا. هاك هاي 50,000. على العلاج صارفته كله، حتى قاموا يأخروا علينا. ذاك اليوم رحت لابو الماستر، قال لي ليش تجين وتتعبين نفسك؟ لعد وينهم ولدك؟ والله راح تخزينه. قلت له والله ابني ردت له بنت خالته وما اخذها. حتى ابو الماستر عرف. وليش تقولي له بلا مناسبة؟ قال لك ليش تتعبين نفسك؟ ابنك وبنت خالته عليهم؟ فت ابو دارو. يلا عيني نروح. روحي حبابة. وين بعد؟ لا جبت لك الفواكه لا المعجنات. صبرني يا ربي. شوف ايش قد تحبك. بنت خالته ما اخذت لها غريب خو، تجي ساعة ساعتين يلا تروح. شوف شلون تعيرني. عماني ما اريده، اذا تريدين البنت خالته خذيه. على كيفك على كيفك، اهدي اهدي شوي اهدي. مو تشوفين عندنا شغل ونريد نشتغل الخاطر الله. سكتي. هاي شنو؟ ضجتي؟ عيني سالفة قديمة وراحت، والبنية خسرناها راحت من ايدينا. اي يما راحت، نقدر نسولف بلا ما نذكرها؟ يا معود رأيك مو مهم. اي لا ها هي قسمة ونصيب، ما دام انت سعيد وهي سعيدة شو نريد بعد؟ رحم الله والديك يما. تدرين ذاك اليوم حلمت بجدي وسويت له ثواب. ألف رحمة على روحه وروح أبوك. جدك قبل لا يموت وصاني، قال انت واختك لازم وحدة تاخذ من الثانية، بس ما قدرنا. اقول شيء دائما هالشكل.